هل تخاف من الرقم 13 لدرجة أن تظهر عليك علامات هذا الخوف؟ هل فكرت يوما أن يدك خارجة عن سيطرتك أو أن هناك قوة تحركها؟ هل رأيت أحدهم يعتقد أنه ميت أو أنه مات وعاد للحياة مرة أخرى؟ كل هذه الأشياء قد تعتبرها من الجنون أو الأوهام، هي أمراض نفسية وربما لم تخطر على بالك يوما. وفي هذا الفيديو سنتحدث عن أغرب الأمراض النفسية التي قد تصيبك بالدهشة. السلام عليكم، كيف حالكم؟ قبل أن نبدأ لا تنسى الصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام، ولا تنسى الاشتراك في القناة إذا أعجبك المحتوى. عددنا اليوم 419 مشترك، وهدفنا هو 1000 مشترك. وهم فريجولي هو من الأمراض النفسية النادرة الذي يعتقد فيه المريض أن الأشخاص المختلفين هم في الواقع شخص واحد يغير مظهره ويتنكر. يمكن تفسير هذا الاضطراب بالعقد الترابطية التي تعمل كحلقة وصل بيولوجية لمعلومات الأشخاص الذين لديهم وجه مألوف عند المريض، وهذا يعني أن أي شخص لديه وجه مشابه لوجهه يمكن التعرف عليه من قبل المريض، وسيتذكر المريض الشخص المعروف بالنسبة له. متلازمة كابغراس هي اعتقاد وهمي لدى الشخص المريض أن الشخص المقرب مثل الزوج أو أي شخص آخر من المقربين تم استبداله بشخص آخر متطابق المظهر، وتم تسميتها على اسم الطبيب النفسي الفرنسي الذي اكتشفها. تحدث متلازمة كابغراس عند مرضى الفصام أيضا، وعند المرضى الذين يعانون الخرف أو الصرع. متلازمة اليد الغريبة تتميز هذه المتلازمة باعتقاد المصابين بها أن اليد لها حياتها الخاصة وليست ملكا للذات، ويكون لدى الأشخاص المصابين إحساس طبيعي ولكن يشعرون أن يدهم مستقلة فيجسدونها ككيان منفصل. الاضطراب الذهاني المشترك هو مرض نفسي نادر يتوهم لدى الشخص المريض أنه يوجد روابط عاطفية وثيقة مع شخص آخر، كما يمكن أن يتبناه الشخص الآخر في هذه العلاقة. متلازمة كوتار يعتقد المصابون بهذه المتلازمة أنهم يحتضرون أو يموتون أو أن لا وجود لهم، وقد يعتقدون أن أجزاء من أجسامهم مفقودة. ومن أبرز أعراض هذه المتلازمة أنه قد يسمع بعضهم أصواتا تخبرهم أنهم قد ماتوا، وقد يتوقف المصابون عن الكلام، كما يرفض بعضهم تناول الطعام بسبب اعتقاده أنه بدون فائدة، ومن الممكن إيذائهم لأنفسهم. متلازمة آليس في بلاد العجائب هي حالة عصبية يتشوه فيها إدراك المريض لصورة جسمه أو زمانه أو مكانه. كما تعد أكثر الأعراض انتشارا هو تغير صورة الجسم، حيث يشعر المرضى بالحيرة بشأن شكل أو حجم أجزاء من أجسامهم. متلازمة ستاندال هو مرض الفنانين وعشاق الإبداع، فالمصابون به تنتابهم حالة من الدوار والارتباك وعدم انتظام ضربات القلب وصولا إلى الهلوسة والإغماء بسبب مشاهدتهم لوحة أو عمل فني عالي الدقة والإتقان. الخوف من الرقم 13 هو نوع من أنواع الرهاب والخوف المرضي والغير العادي، يكون فيه الشخص خائفا من الرقم 13، والشخص الذي يعاني من هذا النوع من الخوف يميل إلى ربط الرقم 13 بشيء شرير أو تهديد، ومجرد رؤية هذا الرقم يكفي لإثارة الذعر، ويحاول تجنب الخروج من المنزل إلى المدرسة أو العمل في كل يوم 13 من الشهر، لأنه يخشى أن يحدث شيء سيء له، ويحاول تجنب أي شيء متعلق برقم 13 ويشعر بالخوف بمجرد التفكير في هذا الرقم. تعرف الجمعية الأمريكية للأطباء النفسيين اضطراب الشخصية التمثيلي بأنه يتميز بنمط من السلوكيات مبالغ فيها، وتبدأ عادة في مرحلة الطفولة المبكرة. يذكر أن الأشخاص المشخصين بهذا الاضطراب مفعمون بالنشاط والحيوية والحماسة والدراما، ويصنف هذا الاضطراب ضمن اضطرابات الشخصية الدراماتيكية. وخلاصة هذا الاضطراب أن المصابون به لديهم رغبة كبيرة في جذب الانتباه إليهم. نتف الشعر هو نوع من أنواع الهوس التي تصيب الإنسان، والتي يفقد فيها القدرة في السيطرة على النفس للتوقف عن نتف شعر الرأس أو الجسد. ويعد الأطفال والمراهقون من أبرز ضحايا هذا المرض. يشعر فيه المريض بالراحة ثم ندم شديد بعد نتف الشعر، وفي بعض الحالات قد يتحول الأمر إلى عادة لا إرادية. التهام الذات يتسبب به فقدان الإنسان السيطرة على النفس والتحكم بها. تظهر الأعراض الأولية في قضم المريض أصابعه وأظافره، ولكن سرعان ما يتطور الأمر ليصل إلى عض ومضغ المريض للأجزاء التي يصل الوصول إليها من الجسد. متلازمة بوانثروبي. أعلم أن أغلبكم لن يصدق هذا المرض، لكنه حقيقة.
من أكثر الأمراض النفسية غرابة، فالمصاب بهذا المرض يعتقد بأنه بقرة أو ثور ويتصرف في حياته على هذا الأساس، ومن غير المستغرب أن يتناول الحشائش أو الأعلاف الحيوانية إذا نجح في الحصول عليها. هوس الكتب له اسم علمي وهو البيبلومانيا، وهو نوع من أنواع الأمراض التي تجعل الإنسان مدمنا على جمع الكتب واقتناء المئات منها دون حتى أن يقرأها، يعني أنه يجمع الكتب ويضعها جانبا